السلام عليكم. بغيت غير ندير اون بيتيت فيديو نوريكم ان فيسبوك كيسجل دي زانفورماسيون اللي هما تري دونجورو و تري سونسيبل، حساسين بزاف على لي كونت ديالكم. زاد واحد لوبسيون انهم كيسجلوا اي حاجه كديروها خارج فيسبوك. يعني انت خدام دابا في فيسبوك، مشيتي دخلتي لشي باج واحده اخرى ولا دخلتي شي ابليكاسيون من التليفون ديالك كيسجلها. كيفاش تمشيو ديزاكتيفيو هذا الشيء هذا؟ دونك غتمشيو، هذه لا فيرسيون جديده ديال فيسبوك، ولكن دون طولي غتمشيو للكونت ديالكم، من بعد غتمشيو للبارامتر اي كونفيدونسياليتي، من بعد غتمشيو للراكورسي دو كونفيدونسياليتي. دونك كتدخل هنا، كتهبط، كتلقى كتلقى فو دوني فيسبوك. دونك لي دوني فيسبوك كتهبط كتلقى كونسلتي او افاسي فوتر اكتيفيتي اون دور دي فيسبوك. يعني غتشوف شنو كدير انت، ان فيسبوك كيسجل هذاك الشيء اللي كدير انت خارج، واخا ما تكونش خدام في فيسبوك. دونك غادي ندخل. دونك اون فوا كيتشارجي شنو كنلقى هنا؟ كنلقى ان عندي vos activités en dehors de Facebook comprend les informations que les entreprises et les organisations partagent avec nous concernant vos interactions avec elles, telles que les visites sur leurs applications, leurs sites web, etc. Donc, on a quelques sites web, donc Autoscout 24 ديال les voitures, حتى هاد Milanuncius, ودخلت الجومية ودخلت هاد دو جو par ici. هادو دخلت ليهم من التليفون ديالي، يعني من التليفون ديالي، وفيسبوك الى اونغوجيستري هاد لي زاكتيفيتي ديالي هادي. دونك انا باش نافاسي هادشي هذا، دونك لا بروميير شوز كنكليكي على افاسي وكندير افاسي ليستوريك. دونك لا بروميير شوز كيمشي ليستوريك، كنمشي جيري فوتر اكتيفيتي اون دور دو فيسبوك، كنمشي لهاد لي بارامتر. دونك هنا كندخل لو مود باس ديالي. جيسبر نكون نسيت عليه. بون j'ai oublié mon mot de passe حيت مسجلو ما كنستعملوش بزاف. دونك après avoir saisi les مني دخل لوغين الى مود باس ديال فيسبوك، كتمشي جيري لاكتيفيتي فيتور. اوكي، من وراها جيري لاكتيفيتي فيتور. نورمالمون انا جو فيان دي ديزاكتيفي، نورمالمون تلقاها بحال هكا اللي اون بلو، غادي تكليكيو باش غترجع ديزاكتيفا، تولي بحال هكا اون غري. دابا كوم سا Facebook n'aura pas accès à vos données en dehors de l'utilisation ديالو. يعني انت خدام في un autre système، Facebook ما récoltez les informations. Voilà, si vous avez des questions, n'hésitez pas à envoyer à écrire des commentaires ou à envoyer des messages. Je vais faire une deuxième vidéo à comment le désactiver sur le mobile depuis votre smartphone. Merci.